بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أستاذ وليد، درس الكاتريام اني من بريمير اني ليسي، ديسكور ديريكت انديريكت. اذا ما فهمتوش حاجه ولا عندكم درس ما فهمتوش نجمو ديروا لي كومونتير وتقولوا لي شو الدرس اللي نجم نديرها لكم لا بروشين فوا ان شاء الله. الو ستيل ديريكت انديريكت كيفاش يكون هكا. غادي ندير لكم مثال باش تعرفوا واش عندنا. الو نقولوا بلي عندنا il غادي نبسط لكم المثال. alors le père a dit deux points guillemets تحلو je suis fatigué par exemple. نقولوا بلي لي غيمي تبلعو، يقول لك حولها هذا ديسكور ديريكت لاخاطر فيه لي بوين وفيه لي غيمي. نبغي نحولها الديسكور انديريكت، نعاود نكتب لو بير ا دي في بلاصه لي بوين و لي غيمي ندير كو ابوستروف. جو تتحول il لاخاطر عندي لو بير، و لو فيرب تاعي سوي اللي هو ادخل في بريزون نحولها لامبارفي، يقول لي ايتي ا اي تي il était fatigué. هذا مثال غير باش تعرفوا بلي ستيل ديريكت انديريكت كيفاش يجي. غادي نوريكم هنا. اذا كان عندي فيرب في البريزون دو لانديكاتيف نحوله لامبارفي كيما درنا هنا. راكم تشوفوا tu peux me prêter ton stylo me demanda-t-il. alors il me demanda si je pouvais lui prêter mon stylo. صح هنا كيسيون، دوك من بعد نعاود ندير لكم كيسيون. اذا كان عندنا الامبيراتيف يولي دو بلس انفينيتيف، دوك ندير لكم مثال. اذا كان عندنا فيتور يولي كونديسيونيل بريزون، اذا كان عندنا فيتور انتيريور يولي كونديسيونيل باسي. اذا كان عندنا aujourd'hui في ستيل ديريكت de ce jour-là, demain, le lendemain, hier, la veille, le jeudi prochain, tous les jeudis suivants, l'année prochaine, tous les années suivantes, etc. إذا كان عندي je ولا il ولا elle، tu، je، vous، nous il avec s ou elle avec s. وهنا عندنا votre، mon، vos، nos، ma، ça، votre، notre، à toi، le mien، à moi، à lui. alors ديك هنا درنا مثال تاع بريزون يولي لامبارفي. غادي نفهمكم تاني كيفاش يكون عندنا لامبيراتيف يولي لانفينيتيف. alors le père demanda cherche les clés. cherche les clés. هنا عندنا امر نختار علاش امبيراتيف. الفيرب عندنا لا فراز بدات بالفيرب. الوغ كنحولها انا في ستيل ديال انديريكت نعاود نكتب هذه لو بير دوموندا. ما غاديش نعاود نكتبها انا في بلاصه لي بوين لي غيمي ندير دو شيرش كون نحولها في بريزون نحولها نحولها في الامبيراتيف نحولها لانفينيتيف دو شيرشي لي كلي. تولي كيما هذا الامبيراتيف ساهل. إذا كان عندنا كيستيون، الوغ كي تكون عندنا كيستيون كنت نرتاح كيستيون هادي كي يكون عندنا اسكو نقلعها وندير في بلاصتها سي. الوغ غادي ندير لكم مثال، غادي ندير لكم مثال كيستيون. الوغ لو بير demanda est-ce que est-ce que est-ce qu'il y a du pain. alors le père demanda deux points guillemets est-ce qu'il y a du pain. alors حنا في القانون اسكو تولي سي، غادي نكون نقلعها. كيش ندير هنا نعاود نكتب هذه لو بير دوموندا، نقلع لي بوين لي غيمي ونقلع هذه اسكو وندير في بلاصتها
si si لا est-ce que alors في بلاصة est-ce que درنا si il y avait كان عندنا الفيرب a اللي هو avoir كنحول في présent نحوله l'imparfait تولي s'il y avait du pain. Voilà هكا ندير فوالا. هذا الدرس الصغير تاع السيل ديال انديريكت. اذا ما فهمتوش، اذا عندكم درس ما فهمتوش، نجمو ديروا لي كومونتير باش نعاود نديرها لكم. ميرسي وشكرا.